وهلا فتنا على مكان الأشجار المثمرة. شو هي حمزة؟ هي هرمة. هرمة، شو يعني هرمة؟ هي يمكن مثل المانجا مو؟ الخرمة. هاي شجرة شو لولو؟ خرمة. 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 وهلا رح نروح على الشجر اللي بعدها. ما شاء الله كلها هي أشجار مثمرة. كله شجر. هي كلها شجر خرمة هون بهي المنطقة. وما شاء الله هدول شجر شو؟ هاي الأيفا. شو يعني أيوة؟ أيوة يعني سفرجل. هاي شجر السفرجل ما شاء الله. وكان شوفوا كله مزهر هلا، هلا موسمه ما شاء الله ما شاء الله. هذا شجر شو؟ هذا المشلمة او اللي احنا بنسميه زعبوب. ما شاء الله كان، ما شاء الله كان. هون في الدجاجة. شو هدول لولو؟ شو هدول حازي؟ دجاجات. واو. هلا تعال نكمل باقي الحيوانات. تعرف نتفرج شو بقيان لسه حيوانات لولو. ما شاء الله. هون رجعنا شجر شو ها؟ الكيس المشمش. هي شجر الكيش المشمش ما شاء الله. وهاد الكرز. هاد شجر الكرز ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. عند البطات. هون في البطات. شوفوا لولو شو مبسوطة بالبطات. في شلال البطات، في شلال، في بطات نايمة هون. في واحدة مقتلة بطلع هونيك في شلال. في واحدة مقتلة وشها. شو مساوية؟ مقتلة وشها. نايمة؟ في شغلة مقتلة وشها. واو شوفي كم لون في، كم لون في؟ كتير. وأبيض وأسود. يا سلام. في واحدة متشطحة هون. يلا روحوا لنشوف شو كمان في بقيان. هلا هون كلياتنا نحن هون ماطل الأشجار المثمرة. هون الشفتلي أو الدرائي ما شاء الله وكان كله مزهر ما شاء الله ما شاء الله. وهي النكتارين، هذا النكتارين نوع ثاني من الدرائن بس بيجي المخملي يعني، هذا بسموه النكتارين. هاي القرموط الانجاص بيوشي وكمان كله مزهر ما شاء الله وكان بسم الله ما شاء الله. هون كمان حاطين لون ديك رومي. واو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في طاووس وفي ديك. هون طاووس والديك الرومي. شوفوا شلون تطلعوا. في تحت كمان هيك مخبعين. شو هدول لولو؟ طاووس. شو كمان بقيان؟ تعالوا نكمل شوفنا. هون شجرة تفاح، شلون بذور تفاح ما شاء الله. كان كلاته هلا مزهر. هاي الألمة في هونيك تفاحات ما شاء الله. كان ما شاء الله. هون شو هدول؟ التفاح الأخضر ما شاء الله. كان هلا وين؟ أرانب. هلا وصلنا لعند الأرانب، هدول حبيبات لولو. حبيبات لولو. شو هدول لولو؟ فوفو؟ شو هدول؟ كم بيت عاملين له؟ 7. 7. ما شاء الله كل واحد لون. هادي هادي تعال. تعال نشوف شو كمان بقيان. هاي شجر شو هذا؟ انجير، يعني هذا تين. تين. تين، هذا شجر الانجير. تين. ما شاء الله ما شاء الله. تعالوا لهون. هون شو مزروع على الأرض؟ هاي الأرض كلها. هاي شكلها بندورة أو فليفلة. طعم كمان. الأرض ما شاء الله كلها زارعينها هون. هلا هون بنجي، هون شجر الإركيك، الإريك، خوخ. هذا black diamond الأسود، خوخ الأسود، هذا خوخ الدب. ما شاء الله وكان. ما شاء الله ما شاء الله. هون توهم سوكاجي، سكاية هون تبع السقاية. هون كلها كان بيوت بلاستيكية. هون أحجار ملونة، يا سلام، كلها هون أحجار ملونة. طبعا هلا بدي اخذ. وين بدك تاخذنا؟ وين بدك تاخذنا حمزة؟ لعند البير. هون كمان في عربة. ما شاء الله. وكان هون في بير للمي. هون شجر شو هاد؟ في شن، في شنو؟ كوتاهية. هاد نبات أناضولي موسمي. ايه حمزة ركب على حصان. وفوفو وحازم عم يحركوا البير. تركب على حصان. ركبها ركبها. امسكي الحبلة تبعه. يلا تعالوا نكمل جولتنا. هذا شجر شو حمزة؟ هذا في شنه، يمكن توت بري او ما بعرف والله شو هو هذا الشجر. بجوز. تعالوا نشوف نكمل. وهون وصلنا لعند شجر شو هذا؟ هذا شو هذا يا حسركو؟ هذا كلياتنا بنعرفه. هذا الدوالي العنب الأصفر. ما شاء الله. وكان شوف ما أحلاها الدالية. هذا ساري أزم، عنب أصفر. يي خلع سنة للولو. يي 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 ورجيني، فتح لك شباك جديد. إن شاء الله مبروك. طلع له واحد شعر كمان. إن شاء الله مبروك. هون كلها هيك كمان شقف أرض كلها مزروعة. وهي النعناع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بقدونس. بقدونس. هناك كلها مزروعة، يمكن بندورة وخيار وفليفلة. هون في عنا كمان، شوفوا هذا الديك رومي، وما شاء الله قديشه، ما شاء الله كان، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في واحد فوق كمان، متصنبع فوق. ولا فوفو، تعي شوفي، تعي لولو. فوفو راحت لعند حبيباتها الأرانب. فوفو. تعي شوفي وين قاعد هاي. هذا بيتي. شوفي وين قاعد فوق. في واحد، في واحد. عن جد؟ يا سلام. يي يي يي. شو هو؟ العرف تبعه؟ ما شاء الله، شوف حجمه ما شاء الله، وكان طالع فوق 15 كيلو. ما شاء الله وكان.